اشنو كيصحاب لكم؟ الطاليان غدوز لكم داك الشيء؟ لا والو، والله ما تدوز لكم بالله. La Gazzetta dello Sport اهانت الجزائري، يعني الجزائري اللي كيمثل الجزائريين. علاش كنقول لكم على ان اي واحد في واحد البلاد اللي ماشي بلادو يعتبر سفيرا ديال البلاد ديالو، يعني كيبين ولاد بلادو كيفاش دايرين. وها كي داروا لكم ودنين ديال الحمار والجسم ديال البغل والرايه ديال اللقطاء او وسط ال cage. علاش كنقول لكم انكم زريبه زريبه زريبه؟ راه خصكم تتعاملوا مع الجزائري، خصك تقحموا في شي cage، لانك الا طلقتي له شوية الحرية راكم شفتوا شنو داروا في ال terrain. وهاد الصورة راها معبرة على الجنس الجزائري، على النوع ديال البشر اللي هما الجزائريين. ها هي اهانتكم بودنين الحمار وحتى واحد ما قدر يهضر. يا رب العالي، كون كانت جريدة مغربية قسما بالله كراكم كطبلوا وتهللوا وتقولوا وقيلا كاع تحركوا عليها دوك ال S 400، S 500 والسوخوي. هادو بمثابة دول العالم. هذا هو القرد اللي كيكون في الحلقة وكيدير الحلقة كتلعب معاه. دايروا له ودنين الحمار لان الجزائري مجرد هذه جسم ديال البغال مرسم وواشم وداير التواريخ، كتبين لك العقلية الجزائريه. والحاجة اللي كتعجبني انهم حطوا الراية ديال الجزائر باش يبينوا على ان هذا الحمار اللي وسط القفز فهو جزائري، وبالتالي ان 48 مليون جزائري كيشوفكم العالم بحال هكا بالودنين وبالرايه ديالكم. والحل عطاتو لنا في الصورة La Gazzetta dello Sport على انك الجزائري الا بغيتي تتعامل معه خصك تتعامل بهذه الطريقة هذه، تحطو في القفص وردوها. ها ياك حنا قردة البابون حسب رايكم. يلا ها الجحش، يلا ردها ان استطاع. وراهم عارفين راسهم. هاو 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 موريتان عبقري ما مطور ما قاري. شو هاد ال niveau ديال الهتافات ديالكم كي داير؟ مبرهشين. هادشي كامل اللي دارو سي بوريطه وما قاريش. شحال من دولة جاب؟ ها اللي فتحوا القنصليات في الاقاليم الجنوبيه، ها اللي جمد الاعتراف بالبوليخاريو، ها اللي سحب الاعتراف بوليخاريو، ها اللي جدد العلاقات، ها اللي سنى اتفاقيات. هادشي كامل والسيد ما قاريش. ايوا الا كان قاري اش غيدير؟ غيدير معاهدات مع الرماديين سكان الفضاء. وشنو هو كيعالج الازمات؟ بشنو هي؟ بالنقافات والميكروبات. دابا انا نقافه، دابا انا السي بوريطه يمثلني، انا نقافه مع احترامي للنقافات، راكم عزازين عليا النقاف. سلام سلام على رسول الله. هذه السي بوريطه. إله جا إله جا سيدنا محمد، الله معاه جاي العلي. صافي بقيتو على خاطركم. كاين شي ميكروب قدكم اللي موسخ لينا البلاد؟ ولا كنا حنا نقافات، نتوما شنو بالنسبة لايران؟ ميطبلتيه على 1.5. niveau كي داير؟ niveau ديال التبرهيش. نا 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 نا. فكرتوني في الابتدائي. وباش نختم عليكم، داكشي كامل اللي كيديروا السي بوريطه راه كتكون اوامر من سيدنا الملك محمد السادس. ايوا خرجوا الشوارع وديك الهضرة كامل اللي كتقولوا على بوريطه، ايوا تجرؤوا وقولوها لمحمد السادس. اه والله تتلقى الشعب كامل قبل الحكومة ينوضوا لكم. هو هو ديال ايران. Peace. في خبر عاجل، ووفقا لعدة مصادر منها ميديا المغربية الشهيرة، مصر تعلن دعمها لسيادة المغرب على صحرائه ودعمها الكامل لقرار مجلس الأمن الأخير بسيادة المغرب على صحرائه. الصحراء مغربية بلسان المصري دلوقتي بتتقال. مواقع عديدة كتبت هذا الخبر وأعلنت عن هذا الخبر، ومصر الآن بتبحث مع المغرب سبل تعزيز سبل التعاون والشراكة بين البلدين الكبيرين، بين البلدين اللي عندهم حضارة وتاريخ وسيادة، وهم محور هذه المنطقة بعدة يعني أسباب وعدة عناصر، أنه مصر والمغرب هم محور هذه المنطقة ومحور إفريقيا، مع احترامنا الكامل للجميع. طبعا بحترم التوانسة والليبيين، اخواتنا كلهم بحترمهم أكيد، ولكن دور مصر والمغرب في هذه المنطقة كبير جدا جدا، فشيء مهم جدا انه يبقى في سبل تعاون اكبر واكبر بين البلدين الكبيرين دول. والخبر فرحني جدا الحقيقة، ومواقع عديدة نشرته. بإذن الله ان شاء الله ربنا يديم المحبة والعلاقات الجميلة بين البلدين دائما ابدا ان شاء الله. ديما مغرب وتحيا مصر، والصحراء دايما مغربية. الجزائر تستنكر من جديد. عاوتاني الخارجية الجزائرية تستنكر كالعاده. هاد المرة ما استنكرتش ببيان، استنكرت هذه المرة عن طريق تصريح قيل انه لشي مسؤول في وزارة الخارجية الجزائريه. هادشي داز في وكالة الانباء. اش كيستنكروا عاوتاني؟ داكشي اللي خرج قالت عليهم فرنسا نهار الجمعه، المدعي العام، ال procureur national anti-kebab في فرنسا، اوليفيي كريستين، خرج قال لهم بانه الجزائر عندها داكشي صعيب، وتا هي من بين الدول بحال ايران اللي عندها داكشي ديال الكباب ديال d'État. ايوا والشواكر باقيين كيصيفطوا لهم الغاز، الشواكر باقيين كيصيفطوا لهم الخيرات ديالهم، والشواكر باقيين ما قدوش اليوم يقولوا لهم ردوا لنا داكشي ديالنا. والشواكر بالعكس دوزوا كاع في البرلمان ديالهم واحد داك القانون ديال تجريم الاستعمار. قال لك اسيدي ما يطلبوا لنا لا اعتذار لا والو. Bon، هاد المرة اللي زوين هو انه على الاقل ما خرجوش بيان. اللي بغى تصريح راه بالمناسبه، plutôt ماشي تصريح، هو راه حوار دارتو معاه France Info نهار الجمعه، سميتو اوليفيي كريستين. واللي بغى داكشي اللي قال داك المصدر، مصدر موثوق كما قالوا في وكالة الانباء، داكشي ديال الكتابة وداكشي صافي ما بقاوش عندهم معاه. كل مرة تخرج تقول هاي العلاقات غادا ترجع زوينة عاوتاني، العلاقات عاوتاني، العلاقات غترجع زوينة عاوتاني، العلاقات او وفرنسا كتراري بهم. فرنسا دايرة لهم بحال ال bébé، نيني يا مومو. اسيدي هنيئا لكم، برافو. بعدا على الاقل هذه المرة ما قطعتوش الاوراق وما استعملتوش l'encre وما استعملتوش l'imprimante. هذه المرة على الاقل بينتوا انكم، ولكن دائما الاستنكار، نندد ونستنكروا. برافو فرا والله الا ماكرون، ماكرون هو هاد المرة ما بقاش التيار اليميني ولا التيار اليساري، دابا دخرج لكم ال procureur national نيشان. يلا بين لي يا الشيكور، بين لي يا الراجل. ارجع أيها المغربي إلى بلدك، ارجع أيها المغربي لكذا وكذا، بقمة الشتائم الرديئة اللي تعرض لها لامين يامال بلعبة أتلتيكو مدريد. ضربتين على الراس أذت اللاعب بشكل نفسي كبير، وهذا الشيء كان واضح خلال المباراة، لدرجة أنه ما احتفل وقت فاز برشلونة، وهذا الفوز اللي هو توج فيه تقريبا بالدوري بفارق 7 نقاط، لكن كان بارد جدا لحتى اجى زميله عم يحاول يواسيه. مع هيك لسه اللاعب خارج.